انا لمياء، وكما ديما مرحبا بكم عندي في حلقة جديدة من بودكاست وعي بالدارجه. الموضوع ديال اليوم غادي يكون شوية مختلف على المواضيع اللي مولفه كنهضر عليهم في هذا البودكاست، لكن لا يقل اهمية على الاخرين. هذا الموضوع شوية حساس ولكن مهم. غادي نهضر وغادي نعطي نصائح على النظافة الشخصية ديالنا حنا البنات، donc هاد l'épisode غادي تكون هي بيناتنا حنا البنوتات. So hi Barbie. I hope ان هاد الحلقة ما تكونش طويلة حيتاش غادي نهضر على ال details ديال ال details، انا نهضر على كل شيء. So اول حاجة غادي نبدا بها وهي انني نقول ان كل وحده فينا ال body ديالها مختلف، ال pH ديالها مختلف، والريحه ديالها مختلفه، ولكن كاملين كنتشاركوا في واحد الحاجة اللي هي انه كاملين عندنا ال hot spots، عندنا the same hot spots تقريبا. hot spots شنو هما؟ هما دوك المناطق اللي من المحتمل اننا نعرقوا منهم، ومن المحتمل كذلك اننا نشمو فيهم ريحه مزويناش. كاينين خمسة وغادي نبداو بالترتيب من الفوق للتحت. كاين اول حاجة الشعر، كاين الفم، كاين تحت يدينا، كاين المنطقة الحساسة، وكاين الرجلين. يعني الا قبطنا كل hot spot، كل منطقه، واهتمينا بها بالطريقة الصحيحه، فاكيد ما غاديش نشمو فيها ريحه خايبة وما غاديش تكون، يعني ما غاديش تكون dirty، غادي تكون نقيه. واول خطوة باش اننا نشمو فينا ريحه زوينه، باش اننا نكونوا نقيين، هي الدوش. ومن الدوش كتقرر ولا كيبان انه واش غادي تكون يعني ال hygiene ديالنا هي هذيك ولا لا. انا في نظري حنا المغاربة we have the best shower، عندنا احسن حمام. في نظري انا هو الحمام المغربي، هو الحمام ديال الزنقة ماشي ديال الدار، خصوصا ديال الزنقه، حيتاش كيكون فيه داك البخار وداك السخونيه كتخلي اننا الذات ديالنا تفتح فيها المسامات، وان كاع داك البكتيريا وداك العرق، السموم وداك الشيء كامل كيخرج من الذات. So الحمام المغربي ضروري منه مرة مثلا في 15 يوم، مرة في 10 ايام، مرة حتى في الشهر ماشي مشكله، ولكن خاص ضروري انه الذات ديالنا تفتح فيها المسامات. والصابون البلدية لالا، وضربي لي واحد الحكة وفركه فعلة تاركه، كاع دوك الخلايا الميته، كاع داك الجلد الميت يزول من الذات، حيتاش حتى هذاك براسو راه كيخلي الريحه. الا قبطنا شي واحد اللي ما كيحكش، عمرو ما حك في حياته، عمرو ما دوز الكيس على ذاته، وقبطنا شي واحد كيحك يعني بطريقة منتظمه، مرة في السيمانه حتى جوج مرات في السيمانه، ولا كاع مرة حنا في جوج سيمانات، غادي نلقاو فرق ما بين الريحة ديال هذا والريحه ديال هذا. الريحة اللي كتخرج الذات ديالهم كتكون مختلفه، يعني داك الجلد الميت راه كيدير الريحه. وحتى الكيس ديال الحمام الا قدام، الا خليناه تقدام، كنشمو فيه واحد الريحة في شكل. هذيك الريحة راه الريحة ديال الجلد الميت ديالنا، donc خصنا ضروري مرة مرة حتى هو نبدلوه. دابا ملي حيدنا علينا هاد القضية ديال الحكان والتحمام وكيفاش اننا خصنا ضروري نحكو، ندوزو لل hot spots. نبداو من الفوق. ال hot spot الاولى اللي هي الشعر. كما كنعرفوا انه الشعر كتلصق فيه الريحه، الا قبضت العطر ديالك ورشيتي على شعرك، فالشعر ديالك غادي تلصق فيه داك الريحة ديال العطر وغادي تبقى مده طويله. Donc let's do the math. الا كان الشعر ديالنا كتلصق فيه الريحة زوينه، فراه غادي تلصق فيه حتى الريحة خايبه. And baby girl، الا كان يسحب لك انه الناس الاخرين ما كيشموش داك الريحة اللي في شعرك، baby we can smell it، كنشموها. I swear I can smell it. بدا انا I can smell، نقد نشم واش شعرك موسخ ولا الا غسلتي، كيكون باين، شي حاجة اللي ما تقدرش تخبى. الريحة ديال الجلدة ديال الشعر موسخه راها كتشم. الشعر مزيت كيخصو يتغسل. وكيفاش غادي نغسلوه؟ سواء كان عندك الشعر curly او الشعر مسرح، سواء كان عندك شعر curly او الشعر مسرح، فراه ضروري كيخصك دير واحد القضية ديال ال double cleansing. شنو هي ال double cleansing؟ هي الخدمة المعاوده، هي الغسيل المعاود. في الدوش فاش تكوني كتغسلي شعرك، كنديروا ال couche الاول ديال الشامبوان، تا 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 تا، كنغسلوه، كنزيدو couche واحد اخر ديال الشامبوان. هذاك ال couche الاول ديال الشامبوان غادي تلاحظي انه ما كيترغوش بزاف، ما كيطلقش الرغوه. هادوك راهي بحال غير كيمهد يلا كيمهد الطريق لل couche الثاني. ال couche الثاني هو فين the magic happens. بالنسبة ليا هو فين كنحس بصح باللي الجلدة ديال راسي تنقات وتغسلات وما بقاتش ميدمه وما بقاتش موسخه. وبالنسبة ليا انا عندي شعر curly، عاوتاني الشعر curly، يعني كنغسل شعري مرة في السيمانه، الى طرت جوج مرات في السيمانة بشامبوان، حيت اصلا شعري ناشف وما غاديش نزيد نشفو بطبيعة الحال. donc الا دوشت في وسط السيمانة ولا هذا كنغسلو غير بالماء، ولكن عندي ضروري مرة في السيمانة خصني نغسلو مزيان بشامبوان. نقد ندير له حتى ثلاثة ديال les couches shampoing و الى حسيت به راه بصح خصو. وواحد الحاجه، كنسمع بزاف ديال البنات كيقول لك لا، غسلي غير الجلدة ديال الراس. no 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 no، غسلي كلشي، شعرك حتى هو، حيت تقدري تكوني دايرة له شي produit، شي كريم، شي زيت ولا شي حاجة و ايوا ما غاديش، I'm sorry، ولكن no، راه كيخصو حتى هو يتغسل، حتى الشعر ديالنا يتغسل، حيت I don't know، انا بعدا شعري curly، ما كنديرو les produits، خص ضروري نغسل حتى الزغبه ديال تحت، ماشي غير الجلدة ديال الراس. ثاني نصيحة بالنسبة للشعر هو انه نغسلو كاع دوك المقابض، دوك لاستيكات، الباندات، كاملين، كاع داكشي اللي كنستعملو في شعرنا حتى هو كيخصنا نغسلوه، يعني بطريقة منتظمة جوج مرات في السيمانة حتى مرة في السيمانه. okay، دابا باش بلا ما نطول، يلا ندوزو لل hot spot الثانية اللي هي الفم. اول نصيحة غادي نعطيك بالنسبة لل hot spot ديال الفم هي انه فاش تفيقي ما تشربيش الماء نيشان ولا ما تاكليش نيشان قبل ما تغسلي سنانك، حيت كنكونوا ناعسين لمدة طويلة وفمنا مسدود لمدة طويله، كتكون فيه بكتيريا، وهذيك البكتيريا ما بغيناش نعاودو ندخلوها للمعدة ديالنا. ومن غير انه كتكون بكتيريا، كنت سمعت باللي الذات ديالنا فاش كنكونوا ناعسين كاع داك البكتيريا اللي ما مزياناش باش انها تخرجها كتخرجها عن طريق الفم، يعني كتطلع الفم ديالنا. donc هذيك البكتيريا وداك الشيء الخايب ما بغيناش نعاودو نرجعوه للذات ديالنا، كيخصنا ضروري نزولوه. يعني كي نفيقوا، قبل ما نشربوا الماء، قبل ما ناكلو حتى شي حاجه، كنغسلو سناننا مزيان وكنغسلو اللسان ديالنا مزيان، حيت هو اللي كي يبقاو فيه البكتيريا. هو داير بحال شي زربيه، littéralement بحال شي زربيه كتوحل فيه البكتيريا وكيوحل فيه كاع داكشي. donc خصنا نغسلوه، خصنا نغسلو سناننا في الصباح وفي الليل، ما نساوش الليل. والا كلينا شي حاجة في العشية اللي فيها البصله، فيها الثومه، يعني فيها شي ريحه اللي مجهده، ماشي مشكل اننا نغسلو سناننا في ديك الوقيته. so ال hot spot الثالثة هي ال armpits، هي تحت يدينا، كما كنقولوا لهم البيطان ديالنا. واول tip هي اننا ما كنديروش ال déodorant فوق الجلدة اللي ما نقياش. no no، never ever. قبل ما نديرو العطر، قبل ما نديرو ال déodorant، قبل ما نديرو اي حاجه، كيخصنا ندوشو كما قلت في الاول. وكي غادي نديرو نغسلو هذه المنطقة في الحمام، كيخص ضروري ال exfoliation، ضروري الحكان حتى هاد المنطقة هادي ضروري كيخصها تحك، باش كاع داك الرواسب ديال ال déodorant، كاع داك ال funk، داك الشي كامل كيزول. ال tip الثانية واللي ممكن انا وشي وحدين ما يبغيوش يديروها، you are free، ولكن انا كنهضر مع اللي باغيين يديروها، هي انه نزولو الشعر من داك المنطقه. الشعر هو اللي كيخلي داك العرق انه تكون فيه ريحه خايبة بسبب البكتيريا اللي كتكون فيه. يعني العرق ديالنا اصلا حنايا راه ما فيهش ريحه خايبه، ولكن داك البكتيريا اللي كتكون في الشعر ديالنا ولا في داك البلاصة هما اللي كيخليو داك الريحة اللي funky، اللي مزويناش. donc كيخصنا نزولو الشعر من داك البلاصة باش انه ما تكونش فينا ريحه خايبة وباش العرق ديالنا ما تكونش فيه داك الريحة الخايبه. وانا في نظري هاد الخطوة هذه غير كتخلي ال déodorant انه يدير خدمته. ونعاود نقولها، ال déodorant ما كيدارش فوق جلده مسخه ما نقياش. الا درنا ال déodorant اليوم اولا stick، لا غد ليه وبغينا نعاودوه، كنغسلو داك البلاصة ولا at least كندوزو عليها ب les lingettes عاد كنديرو déodorant. I'm sorry، انا كنت كنهضر بحال. بحال مغصفه، وليني I'm sorry، راه بحال كنهضر مع اختي الصغيره. هاي shout out hi، ولا بحال كنهضر مع انا كون كنت صغيره. So please ما يبقاش فيك الحال، that's just how I talk، هكا كنهضر انا. Okay, next، وصلنا oh, the best part، وصلنا ل the best part اللي هي المنطقة الحساسه. كيفاش اننا نتعاملوا مع المنطقة الحساسة ديالنا؟ Bear in mind، بالنسبة لي انا كاينين جوج. Yes، كاينين جوج. كاين، I'm sorry، ما تكرينجيش، وليني كاين قدام وكاين اللور، وكل حاجة بوحديتها، ما كاينش التخلاط. ونبداو بلاله الغزالة الهردوسيه ديالنا، نبداو بلاله الغزالة ديالنا الهردوسيه number 2. فاش كندخلو الطواليت وكنديرو رقم 2، عرفتوها؟ Yes، هذيك الكبيره. فاش كنديرو الكبيرة ما كنغسلوش غير بالماء، كنغسلو بالماء والصابون. I don't know how you do it, I don't care، ولكن كنغسلو بالماء والصابون، ماشي غير الماء، حيت الماء ما كافيش. سمعتيني؟ سمعتيني؟ الماء ما كافيش. والا بغينا نغسلو، يعني درنا الاولى وبغينا نغسلو، كنغسلو من القدام للور، ماشي من اللور للقدام، حيت في اللور كاينين بكتيريا اللي ما كيخص كاع تقيس المنطقة القداميه، ما كيخصهاش كاع تقيسها، اولا غادي يكون عندنا مشاكل، غادي يكون عندنا infections ويكون عندنا مصيبة كحلة. و this is a reminder، هذا تذكير، الا كان عندك شي مشكل عافاك شوفي مع الطبيب ديالك اولا الطبيبة ديالك، please. انا هنايا كنعطي نصائح اللي نفعوني انا واللي جمعتهم من التجربة ديالي ومن الحياة ديالي. Donc الا كان عندك شي مشكل، please go to a doctor. Donc ندوزو للقدام. How I do it، كيفاش انا كنهتم بداك المنطقه؟ الماء لا غير، ما كاين لا feminine wash، ما كاين لا wipes ولا les lingettes لداك المنطقه. No، هذيك المنطقة اصلا كتنقي راسها براسها، ما تحتاج حتى شي حاجة من غير الى حسيت براسي راني الى تفوبرت عليها، كنغسلها بالصابونه الحجره. هادشي الا تفوبرت على داك البلاصه. I'm sorry، خرجت على السيطرة واحد شوية، ولكني you got the point. هذيك البلاصة ما كنقيسها لا حتى شي حاجه. لداكشي اللي كيروجوا له دابا راه كيجيني انا غير marketing. انا ما يمكنش تقيس نثيق شي حاجة ونصدق انايا دايرة المشكل لراسي. اللهم انا سمعت، الصراحة سمعت دوك صامد، هذاك دوك صامد سمعتو كيقول الماء صافي، وسمعتو كي فهمتي زعما اذا تفوبرتي عليها الصابونه الحجره، الصابونه ديال الكف، حيتاش طبيعية وما فيهاش الريحه. هذيك البلاصة راه ما خصها تشم حتى شي ريحه، لا الورد لا الخزامه لا حتى شي حاجه، خصها تشم بحال الريحة ديال الجلد، عادي جدا. ما رحناش كان. يا ربي يا ربي دوز هاد l'épisode على خير وبخير. ولكن المهم يا ربي ما نتباناش ولا شي حاجه، ولكن you get the point. انا نبرقم وانتي فهمي. هذيك البلاصة كيخصها داكشي طبيعي، داكشي ما فيهش الريحه، عادي، فهمتي؟ عادي. Again، الا كان عندك شي مشكل، please go to a doctor، سيري شوفي الطبيب. So وصلنا لاخر hot spot اللي هي القدمين ديالنا، اللي هي الرجلين ديالنا. بحالهم بحال اي part ديال الجسد ديالنا، تا هما كيتغسلوا في الحمام، ما تنسايهمش، تا هما كيتغسلوا، تا هما كيتحكوا. راه حنا عارفين هاد القضيه. ولكن الا قيلنا النهار كامل مثلا في الزنقه، قيتي النهار كامل وانتيا على برا في المدرسة ولا في الخدمة ولا شي حاجه، نهار كامل وانتيا لابسه السبرديله، فاش كندخلوا للدار، يعني راه الرجلين ديالنا كيعراقوا. فاش كندخلوا للدار ما كنبقاوش بالتقاشر اللي كنا لابسين وحنا لابسين السبرديله. No. بالنسبة لي انا شنو وليت كندير؟ ولقيت واحد التغيير اللي، sorry, oh my God، التغيير اللي it literally changed my mind, changed my life, sorry. اويلي مالي، ما علينا. لقيت واحد التغيير اللي littéralement غير ليا واحد. part من حياتي، فهمتي؟ وليت confident، كنحيد الصبرديله وانا الثقة في راسي، ما كاين لا ريحه ما كاين حتى شي حاجه. فاش كندخل للدار كنزول التقاشر، اول حاجة كنديرها هي كنغسل التقاشر، كنغسلهم في البلاصه، كندير شوية الصابونه غير ديال اليدين، غير اللي كنغسل بها يدي، كندير فيهم شوية الصابونه، كنحكهم وكنشرهم. بالنسبة للسبرديله ديالي كندير لها شوية ديال الطالك بوربو ديال الدراري الصغار باش كتشرب العرق وباش ما كتطلقش الريحه. هاد الخطوة هادي كنديرها كل نهار، وحرفيا ما بقيتش كاع كنشم الريحة ديال السبرديله في سبرديلاتي ولا في رجلي، ما بقيتش كاع كنشوف الكحوله في السبرديلات ديالي. انا اغلبية كنلبس السبرديلات بويض، يعني الداخل ديال السبرديلات ما كاينش كحل عاديين، حيت حسيت بلي داك البوربو بحال الا كينظفهم، وحيت ما كنلبسش السبرديله بتقاشر موسخين، يعني فاش كنجي كنشرهم كنغسلهم وكنشرهم، فاش كنجي نعاود نلبسهم كنلقاهم نقيين. donc يعني ديما عندي التقاشر نقيين، ديما السبرديله نقيه. So وصلنا للتالي ديال l'épisode، ولكن ماشي التالي حيت عندي واحد ال bonus tip بالنسبة للبنات اللي made it here، made it this far، اللي وصلوا حتى لهاد ال part ديال l'épisode. عندي لكم واحد ال bonus tip because you are my girl، because you are an OG. ال bonus tip هي انه الا كنتي النهار كامل كتقيليه على برا، يا اما القراية يا اما الخدمه، we are busy ladies، sexy ladies. بما انه النهار كامل كنقيلو على برا، ممكن انه يطراو شي حاجات اللي خارج السيناريو، خارج يعني ما متوقعينهمش. donc كيخصنا ضروري يكونوا على القرص، كيخصنا ضروري نكونوا، فهمتيني، غادي نديرو واحد personal hygiene kit، واحد الشويكيش، واحد شاكوش، ماشي شاكوش، trousse صغيرة اللي غادي نديرو فيها كاع داكشي اللي ممكن نحتاجو في النهار. انا بالنسبة ليا دايراها وحطاها في الخدمة وراها كتحتاج، I know، والله كتحتاج. الا طرات شي حاجة بغيتي، مثلا انا عندي داك النهار عندي فيها صابونه، داك النهار احتاجيت صابونه، خص ضروري نغسل يدي، لقيتها عندي. I mean، sorry، عاوتاني خرجت على السيطره. نكملو. هاد ال personal hygiene kit، هاد la trousse، انا دايرة فيها les lingettes صغار، صابونه صغيرة كنت خديتها من مرجان وقيله بشي 3 دراهم، صغيرة بحال هكا، واحد القريعه صغيرة دايرة فيها الصابون liquide، يعني in case I need it، دايرة فيها مسكه مساكي حيتاش you never know، دايرة فيها غادي نزيد فيها شيته ديال السنان صغيرة و dentifrice صغير مازال ما عنديش، دايرة فيها pad، pad يا اما ميا ولا Always you get me. المهم في حالة اذا ما كنتيش دايرة احتياط ديالك، دايرة فيها panty liner، هذاك protège-slip، دايرة فيها حتى هو just in case، دايرة فيها déodorant، وغادي نزيد فيها قريعه صغيرة ديال parfum in case I need to reapply، في حالة اذا ما بغيت ندير parfum. Donc صافي، هادشي وقيلا اللي دايرة فيها. المهم you get the point. كاع داكشي اللي غادي تحتاجيه ديريه في داك la trousse الصغيرة وخليها يا في ال sac ديالك يا في الشكاره ديالك، ولا الا كانت عندك شي بلاصة في الخدمة خليها تما، حيت راها كتحتاج، I swear كتحتاج. Donc صافي، هكا نكون وصلنا للتالي ديال l'épisode. كنتمنى انني نكون كنت خفيفة على القلوب ديالكم وانه تكونوا استفدتوا وتعلمتوا شي حاجة من هذا l'épisode. And please، عافاكم، if you have tips، اذا كان عندكم شي نصائح ليا انا ولا des commentaires ولا شي حاجه، you can leave it down below. يمكن لكم تكتبوا هذا كومنتيرات، تكتبوا اي حاجه، حيت كنقراهم كاملين وبصح كيفرحوني. So شكرا لكم على الاستماع و bye.